عليكم. عليكم السلام لاباس ورحمة عليك؟ كلشي بخير؟ بخير وعلى خير. قول لي اخويا، واش عمر شي وحده خانتك؟ بغيتيها وخانتك؟ اه، اول وحده خطبتها وخانتني. هذه خطبتيها؟ اه. أها. بغيت نتزوج بها، بغيت نديرها مراة ديال سنة الحياة ديالي انا. وعلاش خانتك؟ خوات بيا، جاتني دار الخطبة وخوات بيا. حسنها الخطبه؟ ايه، هي برك عند خالتها. شنو قالت لك؟ هي السطاطيه، قالت لي واخد السطاطيه واخد زنيه. لكن هي ما صمتي لي، قال لك واخد السطاطيه واخد زنيه، يعني هي برك عند خالتها هنا في بيرو عرب. وواحدة اخرى ثاني في الحي محمدي bloc كوديا. وعلاش الاولى والو. خانتك؟ علاش؟ شنو السبب؟ حيت ما كنلقاهمش كاملين، النية ما فيهمش والو. زعما باغيين شنو السبب؟ علاش خانتك؟ علاش قلبت عليك؟ هما باغيين يتفلاو، يعني عندي الصاحبة بغات ديرني انا دفة، مفهوم؟ مفهوم. اه هاكاك. والثانية علاش خانتك؟ عند السرجم ديالها وهي بغات ديرني انا دفة. وعلاش خانتك الثانية؟ الثانية التفليه بحال البناتين، انا كنكون باغيها على المعقول، باغيها على حسن النية ديالي انا، وهي كتلقى هي سوء النيه، النية وقالت النية ما كيتلاقاوش. حتى ما آه. ندمتي حيت حاولتي تخطبهم؟ لا، خديتها تجربه منهم والو. عطاوك؟ اه، وعندي خبره دابا في السكوت، ما عنديش خبره في الهضره. نقدر نختبر بنادم وانا ساكت ما يعرفنيش علاش ملوي بحال الحنش. ياك؟ اي. لهاد الدرجة؟ نقدر، اي، فايت الدرجات. تبارك الله. لا شتيني تقول هذا درويش ما ينوش الدجاج على قرقه، وليني هنايا نفقس البيضة، البيض تاع الدجاجه. وانت زيد. وانت عمرك خنتي شي وحده وعدتيها؟ لا، ما كاينش. دوزت هذوك درتهم plaque، بغات ديرني دفة درتها بلاكه. ومن بعد انت ما خنتي حتى شي وحده؟ لا، خديت وحده ولدت مع بنت وجولات بخير ولا خير، كيف امها كيف جدها كي الدريات خواتاتها. يعني خرجت طلع من الدار؟ بخير مرتاح. وربي يعوضك بمحسن. اه.